حجم المشروع الهائل لإعمار بيروت بعد انتهاء الحرب الأهلية اهتماما صحفيا عالميا واسع النطاق، وفي الوقت نفسه فقد تناولت تقارير علمية متخصصة ما يمكن أن يشكل خطرا على هذه المدينة العريقة، ألا وهو احتمال تعرضها إلى زلزال مدمر. يستضيف برنامج ابتكارات واختراعات اليوم أستاذ الجيولوجيا الدكتور فيصل الكفيشي بغية إلقاء المزيد من الضوء على هذا الموضوع. دكتور أهلا بك. أهلا بكم. دكتور، هل هناك أدلة أو شواهد تاريخية تدل على أن مدينة بيروت قد تعرضت إلى زلزال مدمر فيما مضى؟ نعم، هناك دليل واحد واضح أن المدينة تعرضت لزلزال مدمر في العام 551 ميلادية. لكن قبل أن نجيب على هذا السؤال يجب أن نفهم بعض الشيء عن حركة الصفائح، ونسميه نحن بحركة الصفائح. في هذا الشكل المجسم نلاحظ وجود العناصر الرئيسية في المنطقة، وهي الصفيحة الأفريقية، الصفيحة العربية، وإلى الشمال نلاحظ اتصالها أو منطقة اتصالها في الصفيحة الأوروبية الآسيوية. هذه المنطقة بحركة دائمة، تحرك الصفيحة الأفريقية إلى الغرب، تحرك الصفيحة العربية إلى الشرق وإلى الشمال أيضا، وفي نفس الوقت هناك حركة أخرى تؤدي إلى هبوط الصفيحة الأفريقية نسبة إلى الصفيحة العربية. كل هذه الحركة تمتد على مدى عشرات الملايين من السنين، بحيث استطاع العلماء الجيولوجيون أن يقرروا بأن هناك حركة مقدارها 6 سنتيمترات بطريقة عكس عقارب الساعة، بحيث يؤدي هذا إلى انفتاح البحر الأحمر المستمر. التنقيبات الأثرية التي حصلت في بيروت بالإضافة إلى عملية إعمارها أدت إلى ظهور شواهد دلت إلى أن هذه المدينة وهذا الموقع تعرض إلى زلزال مدمر خرب المدينة في وقتها عن آخر. طيب، قلت لي لقد مضى وقت طويل جدا على تعرضها لهذا الزلزال، فهل هناك أشياء استجدت تثير القلق والمخاوف؟ الحقيقة الذي استجد هو أنه أحد الفرق البحثية من إحدى الجامعات البريطانية زارت المنطقة ووجدت بأن هناك شواهد لإزاحة بعض وديان الأنهار. الفوالق أو الصدوع المعروف أنها متحركة لا تمر في بيروت، ولكن في الواقع هذا البحث الأخير وجد بأنه الصدع أو الفالق الذي يدعى بفالق أو صدع روم يمتد من منطقة جزين اللي هي المنطقة المؤشرة سابقا إلى منطقة بيروت أو يمر في منطقة بيروت، مما أثار المخاوف بأنه من الممكن حدوث زلزال. فهل هناك طرق إنذار أو إنذار مبكر لاحتمال حدوث بعض الفعاليات السيزمية، وما هي الاحتياطات الواجب اتخاذها لتفادي هذه المخاطر؟ في الواقع ليس هناك من طرق إطلاقا لمعرفة وقت وقوع الزلزال، لكن هناك طرق لمحاولة بناء نوع من الأبنية التي تستطيع أن تقاوم حدوث الزلزال وتخفف من الخسائر في الأرواح. أنواع جديدة من الكونكريت أو من الأسمنت المسلح، أنواع حديد التسليح وما إلى ذلك. طرق أخرى لدراسة مياه وبعض المياه الجوفية وتغير طبيعتها الكيميائية. أيضا هناك الكثير من الجامعات تبحث في إمكانية استخدام هذه الطريقة. طيب، هل تعتقد أن هذه المخاوف من احتمال حدوث زلزال لها ما يبررها في رأيك؟ نعتقد أنه لا يمكن التكهن على الإطلاق لحد الآن بأي طريقة علمية بوقت حدوث الزلزال أو ساعة وقوع الزلزال، ولذلك لا يمكن أن يصار إلى الإجابة على مثل هذا السؤال مثل ما ذكرت أنه ليس هناك من طريق للتكهن بها، لكن الاحتياط واجب. عملية وضع أنظمة وقوانين صارمة لعمليات البناء للعمارات المضادة للزلازل أو الذي تستطيع أن تتحمل الزلازل واجبة، ويجب أن لا نهملها على الإطلاق في أي مدينة تقع على مثل هذه المناطق الصدعية المتحركة باستمرار. دكتور فيصل الكفيشي، شكرا على هذه المقابلة. شكرا لكم.